سلام حوات كم يعلكم كم يكنيهم زي فيديو كنقرأكم كأني أنا مشيت كزرق حالكم يلي زي أنا زوم دقكم أجاش هون أبعد إنجليز أبز 4 جزء زوم دقكم ما بزحلف أوارح عمل كلت عام 3 عامات كمون 4 عامات كل جزء قال يوم الله قاش يكون كلت عام 3 عامات جري إزولو بعين تمرتين تاين مبالي أبز عدد تدلنا مجمرة فاونديشن ناي كلا أكل سالسة كل 4 كلي نحط زي تمهار كايو أبتي إنجليش زقول لك أنا قرأنا نابنت فونكس كلام مالتي كمون ناي ماتس استفعله communication skill حفشاوي أبز عدد نحط أخيتهم مهار صنيح مع مونغ خاطو خلو مستملك تعد خطوتهم كله خلنا نحط أدق في ديرو خبو معري وأنا مليز بلو قرب جابس لزلوا أشجعش لزخون نعوم مستوى مساتهم كوي مالتي أبز خون بوتهم مهار مسكولون حد جزء ولا بزنا GCS وزروزي لكن أجاش بكتبون خلهم كل جزء تايب لكم نير أجاش كل عتم زملك تعد خلهم مهار مشاكل الناس لزخونه نجزء 1 to 1 رخاب لهم كسبنا تعدد لهم دوي بلوكم نير ماتيو أبز 4 جزء ببزحي قالوا قول عندما تصلوا تدلوا شجرات وانت ما تحسب لزخونه من البات أنا خم روزي استحق برخ بعمي تاي حاجة زخال كابز بالمدب مالتيو نعم زخون مدب عدالي لو ماله كله بحسب مس بوش مساعتهم كنا راخبينا تسجمات أبيهم شجور دلوا أبيهم قالوا قلتلوا أزيهم تعرمات كابت زبخيا من علي زون شوفوا مالتيو قالوا قالوا ولا ندادلي وخلوا قرب أتي أمون قدر لقى نايفت أدخل نايك عن قرب حيزوهم دلوا ماتي سلزي أبزناتي تيك توك كم كل جزء أبتبايون حراتهم أبنا ويب سايتنا لينك تروح بويهم أبتبايو سلزل ماتي أتا ويب سايت مسكتكم حجي قدم حانتي أني را أبلاي تبن نزم لك زعد مات حجي كلت لو أبلاي زبلا مالتي حري كلت أبلاي زبلا لوات حانتي ناي UK سكول ذات باليوم نزم لك زعد طويل دم دعابي ويقول كم ناقش تخلوا زعد تصنح مالتي توم حدا خاني نيو ليرنرز يوم حجي أمو قمت يوم نتعد خلهم الود فتون دلوا ماتي نحد أدوكم كابزهم كبلكم صنحوا أجايش كوينو إذا نيو ليرنر في الفورم أو أمو من الأواش عبوا وشتت ماتيهم كم تدخل جزء زجاجة مس كلهم ولد خالي مجموعة مستوى ولدي كنا راخبينا بزعبات قداي سزرايبنا هاني تندوكهم صبوا دبركم مدة بعد داني لهم زلهم بوش خان بركي معوات حراي كم زخمهم نحرلو خوينهم كالوت دوكم تيك توك زي توكم وجلا هاني بعضهم تفورم شركة جبروا تخليهم حنسام مسرحكم تهبوهم ويون إذا قطريت فطوائهم 07 4 9 6 0 0 3 5 6 6 مثلني استنى 4 سوري كده يا جماعة تعطي نو تيجي لنا هزاري بيا سلسلة فقط في أجزاء وستليس كده يا جماعة 07 4 9 6 0 0 3 5 6 4 حالي بينقش رح الفيديو يعني ويأبزل لاتكم بقى جيركم كنت صحوا لي تخليهم بعليه والفورم كسدر لهم خليه مالتيو أبوش تراهبنا حرايله أبناء دهلاك تيك توك بزعبة زينا نزارم نيرنا مالتيو عندنا ون hopefully زي عامل كوينة حتى حبوائهم حرايبول see you soon bye for now